كنا بنحكي عن إنه الأبروتش للنيمونيا، يعني الأوتكم المتوقع من هاي النيمونيا في كثير variables بتساعدنا بهذا القرار. نتصفي بالآخر acute event بيعدي ولا هي بالآخر تستكمل لكرونيك زي ما حكينا general health للبيشنت، كيف عنده reflexes، القاعد reflex، القاعد reflex، conscious ولا كوما، شو الباثوجين اللي هي already عند البيشنت، شو الانفيرمنت المحيطة، عمره بحد ذاته. هذا كله بيقدر يساعدنا إنه الواحد على الأقل ممكن يعمل pneumonia syndromes different subtypes، لأنه الأوتكم بده يكون مختلف بكل مرة. زي ما حكينا الباثوجينز كتار، بس إحنا حنحفظ على الأقل أول two most common pathogens involved في كل pneumonia syndrome. community acquired acute pneumonia اللي هي الكل بيعرفها، اللي الواحد بياخذها من صاحبه مفلوز، واحد عطس في وجهه، أحت وجهه. الستريب، نيمونيا، هيموفيلس انفلونزا هم الموست كومنلي تو بي انكاونترد. في atypical pneumonia بتكون community acquired. المايكوبلازما والكلاميديا species هم the most commonly to be encountered. كمان keep in your mind الفيروسز سواء A و B، adenovirus، البارا-influenza virus، RSV، وبرشيت الصغار، السبيشال فيروس، هذا كلهم برضه كمان they are community acquired atypical pneumonia. كمان عشان كلمة atypical pneumonia. بين النوزوكوميال infections اللي بيكون بالجرام نيجاتيف روتس، بالذات الكليبسي، ايكولاي، سيدومونس، اوريجينوزا، كمان ستاف، وهي حتى بتكون بنسلم ريزيستنت. في عندنا aspiration pneumonia بالغالب بتكون mixed aerobic with anaerobes، بس مين اللي بيكون anaerobes ماشي. فالبكتيريويدز مثلا مع admixed with the aerobic bacteria زي ستريبس، ستاف، وبوليتوبيسين. chronic pneumonia أكثر شيء أكتيلومايسيس والنوكارديا من الأورجانيزمز. طبعا كل اليومين اللي جاي مثلا الهيستوبلازما، المايكوبكتيريا، بلاسمايكوزز، السيدومايكوزز، كل هذول بيكونوا chronic pneumonia. في عندنا اللي بيعملوا long abscess emphysizing pneumonia متذكرين الانيروبس the most common خلينا نحكي، وأكيد كمان staph aureus very common. في ستريب بايوجينس، هي واحدة من السترينز بتاعت الستريب اللي هي البايوجينس، هي كمان بتعمل اكسرسايزنج نيمونيا. الاميون سبريس راح يكون أكثر شيء الانفكشنز اللي هم very atypical زي السي ام في، السيسس كارينياي، كان اسمها جيبريسي زمان، المايكوبكتيريم ايضا انتراسيلولاري، الاسبرجيلوسيس، كانديدياسيس، فانجل انفكشنز، الانفكشنز العاديات طبعا كمان راح يكونوا very common. فمن هذا الجدول تحتاجوا لي على الأقل the most two common types of infectious agents في كل pneumonia syndrome. أنا حبلش أحكي هيك briefly عن كل category. زي ما حكينا clinically community actors في هذول straightforward cough بيكون with productivity، يعني طبع sputum، بيكون في عندهم chills، رعشة، بيصير في عندهم fever حتى توصل high grade fever. هذا كله بيكون all of onset، يعني مرة واحدة rapid onset لهاي السيمبتومز. طبعا أكثر شيء الناس اللي عندهم مناعة قليلة، اللي عندهم COPD commonly to be exposed to this type of pneumonia syndrome. strep pneumonia اتفقنا على الموست كومن باثوجين زي ما حكينا، ستاف، هيموفيلس، سيدومونس إذا كان hospitalized patient، كمان كليبسيلا are encountered. أكثر شيء بيكون باللور لوبس، أو بده يكون إذا هو بالرايت سايد، بس الرايت بيكون فيها 3 لوبس، بيكون في الميدل، اللي بيكون باللور بارت من اللونج فاينل. طبعا كلمة لوبر معناها اللوب اللي بيكون فيه انفولفمنت. الأكيوت بكتيريال نيمونيا في إلها جزئين، لا بتكون باتشي distribution، وهي إحنا بنسميها برونكو نيمونيا، أو بتكون عاملة confluence، يعني بتكون بطريقة مش باتشي وايد سبريد. هاي confluence هاي بنسميها لوبر. لو تحكي أنت لوبر يعني كل اللوب، ما فيش في المنطقة سبيرز. لما تحكي لي باتشي في منطقة أو منطقة لا، هاي بنسميها برونكو نيمونيا. بالحالتين حتى من كتر ما هي كومن بنسميها نيوتوكسايد، هي ستريب نيموني، وهي أصلا تجيك as lobar نيمونيا. بعض الأحيان ممكن تكون باتشي إذا حدا كثير صغير أو حدا كثير كبير تجيك as باتشي، بس هي بالغالب تجينا as lobar نيمونيا. مشان زي ما حكينا مرة ثانية lobar نيمونيا بنحكي عنا عن the whole involvement for the lobe by the infectious process.
هلا في هاي المراحل اذا واحد مثلا ضايق احنا حابين نعمل فورنسيك ستدي عليه ونشوف احنا ليش مات المريض، ممكن نلاقيه بستيج 1 او 2 او 3 او 4. شو هم الستيجز؟ اول ستيج انه بتكون كثير لونج بودي وريد، عشان بده يكون في عندنا inflammatory process بتخلي عندك الفاسكولار سبيسز كثير congested والالفيولار فيسلز والالفيولار وول very congested، فبالتالي الكونجشن هو راح يكون اول ستيج. بعد هيك بصير اكيد في نيوتروفيلز قاعدين جوا الالفيولاي ادميكس مع البكتيريا معهم شويه ار بي سيز من الربشه اللي راح يصير للكابيلاريز، فبتصير زي كانه الليفر لايك ستيت، هذا بنسميه ريد هيباتايزيشن. لا، هذا منظر الريد هيباتايزيشن، يعني بنحكي عن الالفيولار وول. هي الالفيولار وول صار مش بس موضوع انه في عندك انت كونجشن الالفيولاي حمر حمر، لا، صار في عندنا كلوجر تقريبا للالفيولار سبيس باي نيوتروفيلز، وفي عندك ار بي سيز من الربشر اللي راح يصير عندك الكابيلاري وول بدون صار فيهم كونجشن. هذا اسمه ريد هيباتايزيشن which is liver like. تمام، مرة ثانية liver like state، هذا الريد هيباتايزيشن. بعد هيك اللي بيصير شيء اسمه جراي هيباتايزيشن. الار بي سيز حيصير لهم ديستركشن، حيحاولوا بالاخر انهم يصدروا النيوتروفيلز، راح بالاخر هم يحاولوا يخلصوا من الدبري من البكتيريا، فبصير كايند اوف ريزوليوشن، بس ما صار هو الاستابلش ريزوليوشن، هو عم بمهد للريزوليوشن. بصير نلاقي احنا في هاي المرحله انه عم بيقلوا النيوتروفيلز، عم بيقلوا الار بي سيز من جوا الالفيولار، وبآخر مرحلة ترجع الأمور تقريبا طبيعية أو أشبه بالطبيعي. هي مرحلة الريزوليوشن. هي فكرة اللوبر نيمونيا، لما تكون أكيد نيمونيا وتخلص بالآخر الألفيولار ستيتس ترجع والمينيمم ديستراكشن. ماشي الحال؟ هلا في عندنا كمان بعض من البرزنتيشن نحفظ هون الباثوجين وين most commonly to be seen، وبيشوف برضه كمان lower type of acute bacterial pneumonia. الناس اللي عندهم COPD exacerbation أكثر إشي هيموفلس بتكون معاهم. الناس اللي عندهم bronchiectasis which is destruction بطريقة permanent للالفيولار وول ب kind of disease later on حنحكيه. اللي عندهم أي pulmonary disease جاي على صيغة زي ما حكينا for example progressive fibrosis, cystic fibrosis، أي مشكلة long standing chronic process، الهيموفلاسي راح تكون the most commonly encountered agent بهدول الناس اللي عندهم low pneumonia. السكند اللي بيجي بعد الهيموفلس بالسي او بي دي فوركسيلا كاتراليس، واللي هاي راح تكون اكثر شيء بتجيك مع الاوفايروس ميديا، تذكروا هاي المعلومه. الناس اللي بيكونوا عندهم kind of IV drug abuser for example، عندهم ستاف. تمام، فستاف أكثر شيء بتيجي بعد ما يكون واحد عنده فايرال، يعني فايرال انفكشن، حتى وراها تجيك الستاف، تيجي بعد فايرال انفكشن. تعرفوا الستاف بتخلي محلها ابسس، ممكن تعمل نيمونيا، ممكن تفتح على الجوجل سبيس تعمل لك انفيما، والاي بي دراج ابيوزر يكون انديوس رايتر اندوكاردايتس، فبالتالي الستاف اللي بالاي بي دراج ابيوزر وتجيك بعد فايرال نيمونيا. الناس اللي بيكون عندهم مناعة قوية زي كمان نوريج الكحوليك، هدول الناس كمان اللي بيكون عندهم جرام نيجاتيف كليبسيلا نيمونيا. في شيء كاركترستيك للكليبسيلا انهم بيكون عندهم السكيوزم فيريتيك اند جيلاتينس. تمام، هلا النوزوكوميال انفكشنز وسيستيك فايبروسس، اي حدا عنده على فنتيليتر عنده مناعة قليلة عشان عنده نيوتروبينيا، اكثر شيء سودوموناس اوريجينوزا هي اللي commonly encountered. الشيء اللي معروف عنها إن المكان اللي بتكون موجودة فيه حتلاقي فيه coagulative necrosis، وعندهم قدرة يعملوا لك بكتيريا ويعملوا سبريد لأنهم عندهم قدرة على الانفيجن للبلود فيزلز، وبالتالي البكتيريا معهم هذول كثير عالية جماعة سودوموناس أريجينوزا انفكشن. الناس اللي عندهم مشاكل كاردياك رينال مشاكل immunity لاجميلا نيوفيليا هم أكثر شيء عندهم بتكون لوبر نيمونيا سيندروم. تلخيص الموضوع يعني في هذا الجدول لو انتم قرأتوه بتوقع تقولكم شوي كمان هيك مرتبة أكثر. تذكروا لو واحد سليم ما عنده أي مشكلة ستريب نيمونيا، لو كان سي او بي دي حتفكر رقم واحد هيموفلس وراها موصلة بتراكس.
بوست فايرال أكثر شيء مع اندوكاردايتس، بتحب تصير بالستاف أوريس تكون هي أكثر أورجانيزم. الناس اللي عندهم نوزوكوميال انفكشن اللي هم على فنتيليتر هوسبيتالايزد ليتروبينيك سودوموناس أريجينوزا، ليجنيلا مع المشاكل الكارديك والرينال. الناس اللي عندهم immune depriments زي الالكوهوليك debilitation by malnutrition كليبسيلا هي الموست كومن باثوجين. فهي فكرة لوبر نيمونيا مع زي ما حكينا different stages. أولها congestion، ثانيا red hepatization، great hepatization، وفي الآخر عملنا شوي نحكي عن الباتشي. هلا نوع ثاني زي ما حكينا أو بثم ثاني للنيمونيا إنها تكون باتشي سميناها برونكو نيمونيا. أكثر أورجانيزم ستريب نيموني، هيموفيلس، نايجينيلا، سودوموناس سبيشيز بحبوا يعملوا هذا البثم. هلا هون رح تلاقي أنت في كونسوليديشن، وخاصة بده يكون حوالين السمول ايرويز أو السمولر ايرويز اللي هم البرونكيولز. رح نلاقي فيه نيتروفيلز أكيد بتمثل، بس رح تكون بدايتهم هذول في البرونكيولز، وممكن أحيانا يروحوا مباشرة أو على حوالين الالفيولار ايرويز. فبالتالي الايرويز يعني ما رح يكون لها كثير انفولفمنت زي اللي كان في اللوبر نيمونيا، اللي بتكون هون البرونكيولز هم اللي أفكت. إذا ملاحظين هنا في مناطق هيك شوي بوجي ومناطق اللي هم النورمال. هي فكرة الباتشي اللي هي البرونكو نيمونيا. اوكي، هلا الكومبليكيشنز اتوقع عرفتوا انه ممكن يصير في عندنا اذا ما تعالج بالطريقه الصح يصير عندك فوليكولايز ابسس فورميشن. اذا فتح هذا الابسس على البلورا انه حيصير في انديما. الابسس اذا ما تنظف وتعالج بالطريقه الصح وتركناه يعمل ريبير يعمل لك فايبروسس. وبعض الحالات زي ما حكينا البكتيريا خاصه اللي عنده قدره زي السدوموناس اجنوس تعمل لك انفيجن على البلد فيزل وتعمل لك بكتيريا وتعمل لك مننجايتس واندوكاردايتس وارثرايتس وينال ابسس. هذا بده يكون متوقع مع اللونج ستاندينج without proper treatment في الأكيوت بكتيريال نيمونيا. نحكي عن community acquired اللي هي atypical هاي المرة. هلا أول شيء ليش هم atypical؟ أول شيء المريض ما بيكون عنده أعراض النيمونيا، يعني هالكف مش كثير، فيبر ما في فيبر، عمل له تشيست اكس راي ما في شيء بالتشيست اكس راي، وايت بلاد سيل يا دوب من تحت الحال، تمام؟ ف بهذول الحالات يعني حتى فيش حالة بكتيريا عادية بتكون أو حتى الانفلونزا العادية ما بتكون بهذول الحالات. كيف بتكون الانفولمنت؟ سواء لوبر كلها أو باتشي مش كثير فارقة معي. بس هاي المرة من الشغلات اللي كانت بتقول لك إنه هو atypical طلع على الالفولار ايرويز لأنه ضعف لأنه امتي لا فيهم بروتينيشس ماتيريال ولا دبري. إذا حيكونوا ضد فيها سكانتي انفلاماتوري أحيانا بيكونوا امتي على الآخر ولا فيهم أي شيء، تمام؟ الانفلاميشن هون بيكون مركز بيكون بالسيبتم، بيكون في السيبتم اللي بين الالفيولار سبيسز وبيكون مونو نيوكليير انفلتريت. وهذا الحكي ممكن يعمل لك ديفيوز الفيولار دامج انه الدقه تجيك في الاي سي ام تبعت الالفيولار. فهو ليش اتيبيكال كلينيكلي؟ اتيبيكال مفيش سويت مفيش فيبر زي النمونيا العاديه، جست اكس راي نظيفه، تعال على البيوبسي الالفيولار سبيسز يا دوب انفلاماتوري سيلز فيهم، لكن كل الباثولوجي بتكون وين؟ بتكون بالسيبتم بالالفيولار سيبتم. في عندنا هون تو تايبس من الاكيوت بكتيريال نيمونيا اللي بتكون از انترستيشن نيمونيا اسمها احنا بهاي الحاله نيمونايتس، تمام؟ البرايمري اتيبيكال نيمونيا اللي بتكون في الناس الاميون كومبتنت العاديين اللي هي خلينا نحكي كوميونتي اكويرد انفكشنز في ناس عاديين مناعتهم كويسه. هتلاقي المايكوبلازما زي ما حكينا في جدول الكلاميديا. اوكي، النوع الثاني اللي احنا بنشوفه في الناس اللي عندهم immune suppression زي CMV infection most commonly to be seen in الناس. هذا النوع اللي بيكون mainly interstitial type في منه جزئين. CMV والنيوموسيستس كارينياي mainly بيكون في الناس اللي عندهم مناعة قليلة. انفلونزا A في الناس اللي عندهم مناعة كويسة اللي بيكونوا immune competent. بالتالي تحكي انت عن نوعين، في اللي بيكون as community acquired atypical infections هاي mycoplasma وكلاميديا، في اللي بنسميه احنا interstitial pneumonitis او اذا حدا حكى لي pneumonitis اللي بتكون منها interstitial pneumonia زي ما حكيت في اول المحاضره، هي حسب مناعه الشخص. السي ام في زي ما حكينا والنيوم سيستس كارينياي او كان سموها جبروسي غير اسمها كارينياي، هاي بتكون في الاميون سبريس individuals. الكلاميديا
ممكن تجيك as coryza زكام، تجيك من as other respiratory. هلا البوينت احنا بنحكي عمالنا انه لما تحكي لي انت انه community aqueous اللي عندك راح يصير هو mainly خلينا نحكي kind of necrosis و inflammatory reaction لهالنيتروفيل cells اللي بيكون interstitial. وممكن بالمناسبة كمان نفس الميديا to affect the lung in interstitial manner. هذا بيكون mainly بالlower lobes أكثر شيء بيكون يدخل. الميكروبلازما ممكن تجيك بالغالب تجيك as interstitial، ممكن تعمل لك كمان lower. تمام. هلا الشيء اللي كثير معروف عن الميكروبلازما انه الكلينيكال برزنتيشن والديستريس وهي القصص كلها ما بتكون إلها أي علاقة بفيزيكال إكزامينيشن. بيكون مريض مستوي بس كلينيكلي والراديوجرافيك فايندينجز والفيزيكال إكزامينيشن فيري ويل، ما بيكون في كورليشن بيناتهم. في بشكل عام هاي بتكون في الأعمار الأصغر الميكروبلازما. نحكي عن هوسبيتال اكويرد اللي احنا بنسميها ميزوكوميال انفكشن، لما يكون واحد انه سبرنس عنده اندرلاين ديزيز زي الكلى، ضغط الكلى، بياخذ انتي بايوتيك، بياخذ كورتيكوستيرويدز، عنده انفيزيف بروسيجرز، عنده سنترال لاين او عامل كيميكال فنتيليتر، فراح نلاقي في هاي المره الجرام نيجاتيف بالذات السيدومونس والكلى. تمام. وبرضه كمان الجرام بوزيتيف زي ستاف اوريوس هم اكثر باثوجينز to be encountered. الاسبريشن نيمونيا الناس اللي بيكون عندهم مشكله في الجاج ريفلكس، مشكله في السوالرنج، زي الناس الانكونشس داخلين في كوما، الناس اللي عندهم اللي بيكونوا كوريك الكهوليكس، هذول الناس عندهم بيكون مشكله بالجاج ريفلكس، فطبعا عندهم يصير اسبريشن زي ما حكيت بيكون ميكس انيروب مع ايروبس. بعض الاحيان بيكون جرام نيجاتيف سيدومونس اريجينوزا. البوينت انه راح تلاقي انت هون permanent clinical course لانه هذا بيجيك بايرلي بكتيريا والاسيد عندهم very common. تمام. فالاسبريشن نيمونيا has very good prognosis. chronic pneumonia اكثر شيء تجيك مع الفنجس زي الاكتينومايسيس، زي الميوكارديا، هيستوبلازما، مايكوبكتيريال تي بي، اسبريشنوسيس. هاي chronic pneumonia. نبلش نحكي شوي تفاصيل عن التوبركلوسيس. هلا الكل بيعرف انه as a classic example لchronic infection bacterial infection bacterial pneumonia هي tuberculosis. طبعا worldwide تقريبا 1.5 billion people are infected by this type of organism. البوينت انه احنا بنحكي عمالنا في عندنا كمان في risk of reactivation. once صار عندك infection انه عندك يصير في another active disease reinfection. it is definitely with increasing risk. ومن كل حالات الوفيات 6% of cases بيموتوا من tuberculosis. ليش هي التي بي سميناها احنا بشكل عام atypical bacteria؟ أول شيء في عندها في السيل وول it has unique waxy cell wall with high lipid content. هذا اللي بده special stain acid phosphorylase stain not stain with routine ground stain زي بقية البكتيريا. الشغلة الثانية في عندها الكورد فاكتور. هذا الكورد فاكتور بيعمل inhibition للفاجوزوم واللادوزوم، بيعمل فيوجن ويصير فيها killing. it has relevant factors. كمان شغلة الوول تبعها اللي بيكون high lipid content وبيكون فيها glycolic acid very strong بيعمل inhibition للسيلر immunity بطريقة أو بأخرى. فالسيل وول structure والvirulence factor بيخلي التي بي يعمل لك kind of granulomatous disease. تمام. شو بنسمي البرايمري انفكشن سايت؟ بنسميها tubercle. المكان الأساسي للبرايمري انفكشن سايت هو tubercle. طبعا tubercle فكرته إنه هو بس المكان اللي دقت فيها المايكوبكتيريا ممكن تكون السبب لها مش عامل لك well defined inflammatory reaction. سمعتوا أكيد أنتوا في البي بي دي تيست Purified Derivative Test. هذا اللي نعمله احنا as a skin test حتى نشوف مين الناس اللي هم sensitized، مين اللي عندهم active disease أو لا. بس keep in your mind إنه كانت حالات تكون false negative وبيكون في عندهم هدول الناس أصلا overwhelming infection، يعني مثل إنه severe infection ما بقدر الواحد يجرب قراءة للبي بي دي تيست. فدائما الواحد ما ياخذ الفولس نيجاتيفيتي as granted إنه هو negative. الشغلة الثانية إنه الإميون ريسبونس الهوست